يسعد صباحكم مستمعي ومشاهدي إذاعة بوير اف ام بفقرتنا الحوارية من برنامج عطر الصباح. رح بتكون رياضية ورح نتحدث عن مباريات بطولة منتخبات مدن مقاطعة الجزيرة. لتفاصيل أكثر حول البطولة معنا السيد نضال حميد من رئاسة المجلس الرياضي في مقاطعة الجزيرة عبر الهاتف. يسعد صباحك أستاذ نضال. يسعد صباحك. أهلا وسهلا. يا صباح الخير لك. بداية أستاذ نضال، لو نعرف متى بدأت هذه البطولة وكيف تم التحضير لها؟ طبعا البطولة احنا اعلنا عنها قبل فترة. منتخبات المدن للمدن مقاطعة الجزيرة بإشراف المجلس الرياضي بمقاطعة الجزيرة. الغاية هي من هالبطولة هاي تفعيل المناطق، مناطق الريف والمدن الموجودة، واللي يتم تفعيل الرياضة بالشكل الصحيح وإعطاء فرص للمواهب الموجودة بالشكل الصحيح. أين تقام المباريات أستاذ نضال؟ كافة المباريات عم تقوم على ملعب شهداء 12 آذار في قامشلو. في قامشلو. طبعا احنا كمجلس رياضي قدمنا لباس للمنتخبات المشاركة بالإضافة لأجور النقل. يعني اللي عم يجي من الحسكة، يجي من تل تمر، يجي من عمودة، يجي من منطقة ديريك، كل المنتخبات المشاركة. إن عددنا 8 منتخبات، يعني 8. قسمنا. نعم، تحدثت أنه عدد المنتخبات المشاركة هي 8 فرق وأندية. 8 فرق. كيف تم اختيارهم أستاذ نضال؟ طبعا احنا بلغنا المناطق كلها الموجوده والمدن الموجوده ضمن مقاطعه الجزيره. الموافقه يعني حسب الامكانيات الموجوده، حسب اللعيبه الموجوده بالمدن. تم اختيار اتفاق بين المناطق. يعني هلا عندك منتخب رميلان اليان ديريك، منطقه اليان ومنطقه رميلان وديريك صار منتخب واحد. يعني جمعوا هاللعيبه المميزين، عملوا منتخب واحد يمثل المنطقه هذه. نفس الشيء بعموده، نفس الشيء بتل تمر، نفس الشيء بالحسكة، ونفس الشيء بقامشلو. يعني 8 منتخبات توزعوا على مجموعتين، كل مجموعة 4 منتخبات فيها. توزعت على مجموعتين، كل مجموعة 4 أندية. نظام المباريات كيف راح بتكون أستاذ نضال، وكم جولة ستتضمن البطولة؟ طبعا العدد الكامل لكل البطولة 15 مباراة راح يكون. نهايتها ب3 13/9 راح تكون المباراة النهائية ختام البطولة يعني. ايه نعم. احنا بلشنا يعني يوم الجمعة كان افتتاح البطولة. افتتاح البطولة كان بدايتها. اليوم عندي المجموعة الثانية كمان تلعب. اليوم عندي مباراة، بكرة كمان في عندنا مباراة. طبعا البرنامج جمعة وسبت 2 و3، جمعة وسبت 2 و3 قبل ما تنتهي البطولة. كم جولة ما تحدثت أستاذ نضال؟ راح بتكون جولتين ذهاب وإياب ولا أكثر؟ كيف راح؟ لا، هي مو ذهاب. يعني من مرحله واحده مجموعتين راح يلعبوا مع بعض. يتاهل اول ثاني من كل مجموعه. يلعبوا مع بعض تقاطع. يتاهل فريقين على المباراه النهائيه. نعم. هل البطوله ستقام سنويا على مستوى مقاطعه الجزيره؟ طبعا البطوله ان شاء الله احنا كمجلس وعي راح ان شاء الله تكون على مدار يعني كل عام تتكرر نفس البطوله. تعرف انت بعد ما تم تشكيل اتحاد شمال وشرق سوريا، يعني الانديه اللي كانت موجوده هلا ترخصت، صارت على يعني على مستوى شمال شرق سوريا. احنا رفعنا اوراقهم البارح، الطلبات تبعهم الاوراق والثبوتيات تبع الانديه صارت بالاتحاد الرياضي شمال شرق سوريا. يعني هون عندنا صفقه على المنطقيه بس. نتحدث ايضا عن نقطه اخرى استاذ نضال، وهو لجنه تحكيم هذه البطوله. من هم، وهل تختلف لجنه التحكيم من بطوله لاخرى؟ بالنسبه للموضوع التحكيم، احنا كمجلس رياضي في عندنا مكتب خاص للحكام، يعني تابعين للحكام الموجودين ضمن المقاطعه. عن طريق المكتب في رئيس لجنه، في رئيس المكتب هو عن طريقه يتم تعيين كل مباراه لها طاقم تحكيم. يعني انا عندي ما يقارب 20 حكم معتمدين هذول من قبل المجلس الرياضي، عاملين دورات حكام يعني ذو خبره بلعبه كره القدم. يعني صار لهم اكثر من
7-8 سنوات موجودين معنا في مجال التحكيم. هن يتم تكليفهم كل مباراة لها طاقم، يتم تكليفهم من قبل لجنة التحكيم. من ال20 حكم الموجودين عندكم يتم اختيار حكام في كل مباراة، حكام مختلفين عن المباراة الأخرى. حكام من كل مناطق الحكام هن موجودين بكل مناطق المقاطعة، يعني مو بس مثلا بقامشلو، في عندي حكام من الحسكة، عندي من كل المناطق متواجدين، يتم تكليفهم من قبل لجنة الحكام. نعم. نتحدث أيضا عن الجوائز أستاذ نضال، ماذا تتضمن الجوائز التي سيتم توزيعها وتقديمها لهم؟ طبعا هي جوائز انا تعرف قلنا اختلفنا، هي راح تكون كؤوس، ما كؤوس ميداليات السيستم تبع البطولات معروف، يعني هي الجوائز طبعا. طيب كمان نتحدث أستاذ نضال عن الدوريات الحالية، ما هي أهم الدوريات القائمة حاليا وتضم أي الألعاب الرياضية؟ طبعا احنا في عندنا بطولات هلا كمجلس رياضي، في عندي بطولات هلا، في عندي كرة طائرة المساء، عند كمان تقريبا شيء 14 فريق موجود فيها، يعني 7:30 المساء يوميا عندي هون بالصالة الرياضية موجودة عم يلعبوا مسائيا. في عندي كرة سلة سيدات كمان عم يلعبوا هلا كمان كل يوم سبت، في عندنا تجمع لهم عم يلعبوا. هلا عندي الاسبوع الجاي السبت الجاي يكون النهائي، المجموعة الأخيرة راح يلعبوا على النهائي. وعندي كرة قدم سيدات كمان شابات هلا كمان عم يلعبوا. نتحدث أيضا عن موضوع التراخيص أستاذ نضال، تراخيص الأندية الرياضية، عدد الأندية التي تم ترخيصها لحد الآن، وهل ما زال العمل مستمرا؟ الترخيص صار هلا على مستوى شمال شرق سوريا. أنا كمقاطعة الجزيرة عندي 7 أندية بكافة الألعاب مرخصة، بالإضافة لناديين خاصة بالمرأة، يعني ناديين هذول خاصين بالمرأة هن مرخصين هلا حاليا. في 13 من الشهر الجاري أعلنتم عن بدء تقديم التراخيص للمدارس الكروية والأكاديميات. بداية نسأل، هل هناك مدارس غير مرخصة تمارس نشاطها في المنطقة؟ سيدي، لأنه المدارس الكروية يعني لازم يكون في لها نظام. نعم. يعني صار عندنا فوضى بصراحة، في نظام فوضى بالمدارس الكروية، لازم يكون في مدربين مختصين، مدربين معتمدين ذو خبرة يعني في تدريب، خاصة أن هذول أطفال يعني ما يدرب مثلا شاب أو رجال أو هاي، لازم يكون في أكاديميين موجودين بيناتهم، في برامج تنحط برنامج تدريبي للمدارس بإشراف المجلس الرياضي، هو اللي يشرف على الأمور هذه كلياتها، مشان نطلع عندنا يعني جيل بالشكل الصحيح مثقفة من كل النواحي، رياضيا أخلاقيا، الأمور هذه كلها تكون موجودة. إذن هناك مدارس غير مرخصة تمارس نشاطها في المنطقة، يتم اعتماد أشخاص يعني غير كفؤين بتدريب الأطفال بالألعاب الرياضية. صح. نتحدث أيضا عن أسباب صدور هذا القرار، أهمية صدور هذا القرار أستاذ نضال. طبعا أهمية صدور مثل ما حكيت لك بالبداية، يعني الغاية منا إنه نعمل جيل مثقف وواعي. في مع يعني احترامي للمدربين الموجودين، أغلب الموجودين عم يطلعوا على المدارس يدربوا ما لهم، ما عندهم هذيك الخبرة الكافية ولا حتى مثقف، يعني لازم يكون أقل شيء يكون ماموستا، يكون في عنده معهد رياضي، خريج معهد رياضي، يكون لاعب له تاريخ له هاي، يكون يعني فهمان وواعي يوصل هالفكرة الصحيحة لهالطفل هذا. وخصوصا الطفل، يعني الطفل بيكون استوعابه بيأثر على مستوى استوعابه ورأيه بالألعاب ومهاراته. يعني كتير مهم يكون الشخص اللي بيدرب هالطفل ببدايته هو شخص أكاديمي بالمجال الرياضي لينشأ تنشئة رياضية سليمة، وبالتالي بيأثر على مستقبله. ما هي شروط التراخيص أستاذ نضال لهذه المدارس الكروية وعدد المدارس الكروية الموجودة عندنا؟ هلا الشروط احنا حطينا الشروط، في عندنا شروط موجوده، يعني اقدر اعطيك الشروط الموجوده كلياتها. يعني من اساسيات الشروط اولي بده يتقدم بطلب ترخيص بشكل نظامي وباسم المشرف على المدرسه. طبعا عدم تنسيب لاعبين، لانه في منهم عم صارت تجاره، يعني بصراحه هي عم يتاجروا باللاعبين متاجره. اليوم ينسب لاعب لهالمدرسه هاي، بكره يتحكم بالولد، يروح مثلا يتقاضى مصاري مقابل وياخذ مبلغ مالي مقابل. احنا هالفكره هاي مو موجوده عندنا كمجلس رياضي. تحديد اسماء المدرسه، تقديم شهادات للمدربين اللي بدهم
يكونوا موجودين ضمن المدرسه. هذول الشروط طبعا لازم المدرب يكون في عنده شهاده تدريب، يكون مدرب معتمد مثل ما حكينا بالبدايه. عدد اللاعبين للمدرسه اليوم انا والله اجيب 500 لاعب احتكرهم عندي هذول، لا انا يكون في عدد متساوي، يعني يكون عدد مشان الاستفاده، يعني الغايه تبعنا احنا انه مشان تستفيد الصغار هذول يتعلموا بشكل صحيح وبشكل يعني يليق لهم في مجال هذه المدرسه. وطبعا كمان انه وضع شعارات واعلانات ورموز وهاي على اللباس وهاي الا بموافقه المجلس الرياضي، ويقدمون لنا تقرير شهري عن عملهم. يعني اليوم انا عندي تقرير شهري، انا الشهر هذا خلصت الشهر هذا خلصته كله كامل، يجيب لي تقرير كامل ايش عملت انت بهالشهر هذا، ايش كان عندك برنامج تدريبي، ايش اعطيت بالتدريب، ايش وصلت فكره للاولاد هذول، يعطينا تقرير مفصل كامل للمجلس الرياضي. نعم. نتحدث عن الواقع الرياضي أستاذ نضال، كيف تقيمون الواقع الرياضي خلال الآونة الأخيرة في المنطقة؟ طبعا الواقع الرياضي بالجزيرة بشكل عام متوسط، يعني ما اقول لك انه يعني على خاصه، يعني هلا احنا تاثرنا بصراحه، يعني عملنا خلال السنوات الماضيه من بدايه الثوره، ثوره 19 تموز لليوم، احنا كمقاطعه الجزيره يعني تاثرنا وتضررنا من تشكيل اتحاد شمال شرق سوريا. انا احكيها بصراحه واحنا حكيناها كمان، لانه انا في عندي انديه صار لها تقريبا شيء 8 سنوات مرخصه وعم تشتغل، واسست عملت فئات عمريه ومدارس كرويه عم تشتغل وعم تتعب وعم تصرف على اللعيبه. هلا بعد ما صار اتحاد شمال شرق سوريا، يعني اغلب الانديه اللي كانت موجوده عندنا كان عندي شيء 17 نادي، اليوم انا بس ترخص 7 بس. طيب بده امكانيات وبده مبالغ هائله اللي يقدر يكمل مشواره الرياضي. واليوم يعني تعرف انت على الاسعار الموجوده، يعني اقل مباراه نادي بده يطلع اليوم، انا يطلع عندي نادي من مدينه قامشلو على الرقه او على الكوباني لا يقل عن بده اقل شيء 10 مليون مصاريف تكفينه لبين ما يروح ويجي. يعني اليوم السياره لحالها بدها 4-5 ملايين تروح حتى تيجي، طيب بده يطلع قبل بيوم ويجي بعد بيوم، بالاضافه للاكل والمصاريف على اللعيبه. يعني اقل مباراه بده شيء 10 مليون، يعني بده بالميت شيء 200 مليون تخلص موسم الكروي كله كامل. عدم تراخيص الانديه العشر التي لم يتم ترخيصها اثرت على الحد من الكفاءات الكرويه الموجوده واللاعبين الموجودين عندنا بتلك الانديه الغير مرخصه. طبعا صار في تاثير، لانه هلا يعني الانديه هذول المرخصين هن اللي راح يشاركوا بالبطولات شمال شرق سوريا، راح يتم انتقاء اللاعبين المميزين، وباقي اللاعبين المستواهم مثلا وسط المستوى يعني مقبول راح يضل يعني ما يقدر يلعب مع اي نادي، لانه النادي فيه له عدد معين، يعني يكون نادي مثلا فئه رجال 25 لاعب، فئه شباب 25 لاعب، ناشئين 30، اشبال 30، يعني اكثر من هالالعاب هذول ما يقدر يستوعب النادي اكثر من هالاعداد هاي الموجوده عنده، والباقي راح يظل يعني مع احترامي لعيبتنا راح يظل مثل ما اقول بالشارع، يعني يا فرق شعبيه يلعب يا ضمن هالسباعيات عم يلعب، ما راح ياخذ فرصته بالشكل المطلوب مثل لما كان اول. لما كان عندي 16 نادي، يعني عموده كان فيها 3 انديه، هلا عموده ما فيها ولا نادي مرخص على مستوى شمال شرق سوريا، دربيسيه ما فيها ولا نادي مرخص على مستوى شمال شرق سوريا. يعني تاثرت مناطق الديري كمان، يعني كان في عندنا 3 أندية، كان بدنق، آليان، رميلان، هلا ولا واحد مرخص على مستوى شمال شرق سوريا. يعني صار في تأثير على الرياضة بشكل سلبي مو إيجابي بصراحة. ما قدمتم مقترحاتكم فيما يتعلق بهذا الأمر أستاذ نضال؟ طرحنا وقدمنا، قالوا هاي بدنا نشكل اتحاد وهو يصير يدير الرياضة في شمال شرق سوريا، نسبة ما قالوا اتحادات. الكثير أيضا نقطة أخرى أشير إلها أستاذ نضال، الكثير من الرياضيين بجانب آخر والأندية يشتكون من عدم توفر الإمكانيات المطلوبة للقيام بعملهم. هل هناك خطط لدعم الأندية الرياضية من الناحية المادية؟ والله احنا عم نقدم دراسات، نقدم مشاريع مشان منشآت ومشان ملاعب وصالات وانشاء هاي. وانت تعرف يعني الوضع الحالي بالاداره الذاتيه، يعني الامور خاصه انا احكي لك الامور الماليه، يعني ما في يعني كل المشاريع اللي قدمناها كلها مرفوضه لانه ما في ميزانيه. يعني الميزانيات خففوها مو للنص، تحت النص كمان صارت ميزانياتنا هالسنه هاي. تعرفين نتيجه الوضع الاقتصادي بالبلد صار الضربات التركيه اللي كانت على المناطق تاثر الطاقه وما طاقه، وتعرف انت موجوده وتعرف الوضع شلون يعني صار. الميزانيه التي تقدم لكم هذه السنه كانت اقل من السنوات السابقه بكثير.
نتحدث أيضا ما هي الخطط المستقبلية الموجودة لديكم أستاذ نضال، ومن افتتاح ملاعب وصالات رياضية إن كانت الإمكانيات متوفرة؟ طبعا احنا يعني مثل ما قلت لك انا بالبدايه كمجلس رياضي يعني نحاول انه ننشا ملاعب وصالات بكل مناطق الجزيره. ومثل ما قلت لك انه احنا عم نقدم دراساتنا، في عندنا مكتب منشآت مختص بالامور هاي، عم يعمل دراسات يعني قبل كل سنه عم نعمل دراساتنا انه مثلا نعمل ملعب. هلا الحسكه المدينه الوحيده اللي ما فيها ملعب، يعني تصوري مدينه كحسكه والعدد الهائل الموجود من السكان ما في ملعب موجود. مدينه الحسكه هنا يمارسوا عليه النشاط الرياضي، يا يجوا لهون على قامشلو، يجوا الانديه المرخصه تجي تلعب من الحسكه، تجي تلعب هون بقامشلو مشان يمارسوا نشاطهم الرياضي. من الخطط ما قدمتم دراسات لإنشاء ملعب في الحسكه ولا لا؟ قدمنا يعني اكثر من مره، ما في يعني تجاوب، لانه ما في اراضي والبلديه ما عم ترضى تفرز ارض. على المخطط الموجود على ايام الدوله، يعني بالبلديات تبع الدوله موجود. الملاعب كلها يعني كلياتها صارت فيها سكن وما سكن نتيجه الفوضى، صار في سكن عشوائي بهالملاعب هاي وكلياتها راحت، والبلديه ما ترضى تعوض ولا تعطي ارض. اذا حابب تضيف اي شيء استاذ نضال تفضل. ما أشكركم على هذه اللفتة، والله يعطيكم العافية، وأتمنى التوفيق لكل رياضينا، وأتمنى من إدارتنا أنه تتجه باتجاه الرياضة. طبعا في ظروف أحيانا يعني تجبر الإدارة أنها تتجه بغير اتجاه. أتمنى أنه يصير باتجاه الرياضة، والرياضة هي واجهة البلد صفت يعني. أتمنى أنه يصير في دعم للمنشآت الرياضية الموجودة، إنشاء ملاعب، إنشاء صالات تليق بالفعاليات والبطولات الرياضية الموجودة. كل التوفيق لكم. أستاذ نضال حميد رئاسة المجلس الرياضي في مقاطعة الجزيرة كنت معنا عبر الهاتف، تحدثنا عن مباريات بطولة منتخبات مدن مقاطعة الجزيرة. كل الشكر لحضرتك.